السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة هعمل معاكم وصفة سريعة جدا جدا وتنفع في الشتاء. هعمل ستريبس ورز الريزو. طبعا دلوقتي بقت غالية جدا جدا في المحلات. دلوقتي انا هعملها بنص صدر بس فراخ. والله انا عاملة كل اللي قدامكم ده نص صدر بس، يعني ناحية صدر واحدة بس، وطلعوا بالكمية اللي قدامكم دي. وقضتني انا وولادي وجوزي الحمد لله. يعني قضت يعتبر 4 افراد بس، وشبعنا قوي قوي. عملت السندوتشات دي وعملت الرز دوت. بجد حاجة تحفة تحفة تحفة، اللهم بارك، جميلة جدا. هبدأ معاكم بالمكونات طبعا ونقول بسم الله. انا عندي هنا ستريبس، انا اللي عاملاه في بيتي، مقطعه صدور فراخ وانا اللي عاملاه. جبت صدر الفرخه وقطعته زي ما انتم شايفين كده، بالشكل اللي يريحني واللي يعجبني واللي هو السمك اللي انا عايزاه وكل حاجه زي ما انتم شايفين كده. هنزل عليه شويه ميه كده زي ما انتم شايفين كده، وهنزل بالبهارات دي اللي هي نص معلقه بابريكا، ملح بكمون، توم باودر، شويه ملح بس، فلفل اسمر، وبهارات مشكله. هننزل بيهم كده وهندوبهم كده بايدي عادي يعني كده، وهنسيبهم في التتبيله دي شويه بس. فاضل هحط نص ليمونه، وادي نص ليمونه، حطيتهم كده نص ليمونه. اسيبهم في الميه المتبله بالنص الليمونه مش اقل من نص ساعه. وهوريكم هنعمل ايه في الكفر دلوقتي. وهعمل معاكم دلوقتي الكفر بتاع الستريبس. دي كوبايه دقيق، طبعا احنا بنحط الدقيق على حسب كميه الفراخ اللي معانا. دي كوبايه دقيق، ودي البهارات اللي انا استخدمتها، شويه بسيطه ملح على كمون، شويه برضو بسيطه، كل حاجه يعتبر ربع معلقه. ربع معلقه ملح على كمون، ربع معلقه توم باودر، بصل باودر، بابريكا، كركم او كاري عادي. هي معلقه، نص معلقه توابل فراخ، وربع معلقه فلفل اسمر. هننزل بيهم على الدقيق. فاضل طبعا مكون معانا لسه، هحط معلقه ونص نشا. معايا برضو لسه في مكون كمان اللي هو ده المكون السحري بجد بجد اللي هيخليكوا تدعولي، اللي هو معلقة كبيرة حرامية كده، اللي هي التوابل، مش توابل، اللي هو الفيجيتار اللي بيتباع سايب عند العطار او الكياس عادي. بس حطي منها معلقة كده مع الكفر اللي انت بتعمليه في البيت، بجد بجد هتدعولي. وهقلب على كده وخلاص. يبقى احنا كده معانا الكفر الخارجي بتاع الستريبس جاهز. فاضل بس هجيب لكم طبق فيه ميه وقطع تلج وهيبقى كده جاهز معانا. وهنا بعمل معاكم الرز الريزو اللي هو عبارة عن بصلاية واحدة وسط، او على حسب طبعا الرز اللي انا هعمله. دي انا عاملة ربع كيلو رز، بصلاية واحدة وسط، وحطيت نص معلقة مرقة دجاج فورية مع نص معلقة كاري. الكاري مكون اساسي في رز الريزو يا جماعة، مكون اساسي عشان هو اللي بيخليه طالع اصفر ولونه حلو. اما بالنسبه لمرقه الدجاج الفوريه بتخلي طعمه جميل جدا. وهنا حطيت 2 معلقه صويا صوص، برضو بتدي لون جميل جدا جدا للرز، وطعم كمان على فكرة بيبقى طعمه حلو قوي. طبعا ادي فيها على طول يا اما توطوا النار. وهنا نزلت بشوية مية. طبعا انا قلت المية او المكونات اللي انا بحطها بتبقى على قد الحاجة اللي احنا عاملينها. فاضل كمان هحط معاكم برضو مكون بيخليه طعمه حلو قوي قوي، اللي هو الكاتشب. نحط معلقة حلوة كده كاتشب عليها، على المية بالبصلة بالكاري طبعا مرقة الدجاج بالصويا صوص، ونقلب اول ما المية تغلي هنغطي، واول ما المية تغلي بننزل بالرز اللي هي طبعا عبارة عن الربع كوباية رز، ربع كيلو، يعني انا بعاير بالكوباية اللي هو مقدار ربع كيلو.
وبنخلي النار عليها وسط، وبعد كده بنغطي. طبعا بنظبط الحدق طبعا، ما بنحطش الملح ولا اي حاجه في الاول. بحط الملح في اخر، في اول غليه. اول ما تغلي بنحط الملح عشان طبعا في مرق الدجاج طبعا. ونبدا بالكفر اللي هو الخارجي. طبعا معانا الكفر اللي احنا عملناه، ودي ميه بتلج. انا حاطه التلج بقاله شويه فيها علشان الميه تتلج. ضروري الميه تتلج. وزي ما حضراتكم شايفين هنحط طبعا في الدقيق، ونستخدم يعني ايدينا. اهم حاجه في الخطوه دي نستخدم ايدينا. نحط الاول في الدقيق ونحاول نغطيه كله في الدقيق، وننزل طبعا من الدقيق للميه، ومن الميه للدقيق تاني. وزي ما حضراتكم شايفين انا لسه برضو شغاله في الدقيق، يعني انا عايزه اعمل كل الكميه ومره واحده احطها في الطاسه، عشان الكميه مش كبيره معايا اللي انا عاملاها. برضو انا قلت ناحيه صدر واحده اللي انا عاملاها. زي ما حضراتكم شايفين اهي كده طلعتها. حطها في الميه تغميسه واحده وبنطلعها. يعني ايه تغميسه واحده؟ يعني نازله سريعه وبنطلع على طول، يعني عشان الدقيق ما يروحش منها. تطلعها على طول كده ونحط. زي ما حضراتكم شايفين اهو، بعد ما خدت الوش التاني في الدقيق هنزل بيهم على طول الزيت. الزيت ساخن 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 جامد. وبعد كده بروح مهدية النار للنص، مش واطي قوي، للنص. ونحط بنكون حاطين طبعا قطع الاستربس زي ما حضراتكم شايفين، وهو لسه في الزيت وهو ناشف. بجد لما تجربوا الخطوة بتاعتي هتلاقوها وهي لسه في الزيت ناشفة كمان. وهنا طبعا طلعتها لكم، وكنت مجهزة الفينو. طبعا التزيين ده بتاع طبعا كل واحدة هي حرة بتعمل فيه ايه. انا كنت حاطة خس وحطيت طماطم بس لاولادي، هما بيحبوا كده. وساعات كمان والله بيرموا الطماطم عادي يعني. اما بالنسبة الرز طبعا فهو لسه بيستوي معانا، فانا قلت اعمل معاكم الاول السندوتشات واوريها لكم. انا عملت كام سندوتش بيه. عملت بفينو وعملت كمان بعيش شامي، عشان انا جوزي بيحب العيش الشامي. وكنت برضو حاطه فيه طماطم وخس. يعني المكونات دي طبعا بتاعت كل واحد، هو حر بيعمل فيها ايه وبيرص فيها ايه بالظبط. هنا طبعا بعد ما خلصت السندوتشات عملوا طبعا 4 فينو و3 عيش شامي. وهنا حط على كل طبق رز ريزو 2. في حتى فيها كل واحدة عليها 2. وطبعا يا حبايب قلبي بجد الأكلة دي طبعا كل أولادنا كبير وصغير كمان بيحبوها. ويا رب وصفتي تعجبكم وتكون سهلة عليكم. على فكرة أنا الأكلة دي أنا عملتها بالليل لولادي، ما خدتش معايا يعني بالظبط على سوى الرز يعني تلت ساعة. وكل حاجة كنت مظبطاها بسرعة، مفيش غير الفراخ اللي كنت نقعاها من قبلها عشان دايما بحطها في الفريزر أو في التلاجة منقوعة. وبجد يا حبايبي يا رب وصفتي تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.